الحجاج بيت الله ما شفت رسول الله شوفناه أريناه في مكة خليناه يتوضا ويصلي ويقرأ في كتاب الله يما يما كحليلي بالمرود نخرج برا شوف سيدي محمد يدو حمرا بالخواتم والحنة طيور الجنة طيور الجنة طيور الجنة. زاد النبي وفرحنا به. صحة مولودكم حبوباتي الغاليات، وش راكو بخير؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة ان شاء الله. توحشتكم بزاف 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 يا حبوباتي الغاليات، ومرحبا بكم في قناتي. بالنسبة للمشترك الجديد نقول لكم مرحبا بكم، راح تشوفوا جديد معنا ان شاء الله. واللي ماشي مشترك معايا في القناة يدير ابوني ويفعل الجرس باش يلحقوا جديد تاعي، وان شاء الله نوعدكم بجديد بالي راح يعجبكم. وبهذا الفيديو نغتنموا الفرصة ونصلوا على سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة والسلام بمناسبة مولده الكريم ان شاء الله. نسحقكم كامل هنا في الكومنتار تصلوا على النبي عليه الصلاة وهنا حبوباتي الغاليات كيما شفتوا راني خرجتكم معايا هنا محل بيع ادوات الحلويات، وكيما راكم تشوفوا يعني هذا حانوت ما شاء الله هكا باش نوري لكم الجديد وش راهو يدور هنايا في السلعه. ويعني اكيد ما لحقت صورت لكم كامل. تاني كان هنايا لي كليونس ما كنت نسيني فيتي باش ما نصورهمش ولا سي بور سا اللي كنت نصور بكوتي. يعني كيما راكم تشوفوا هنايا النوالات المحارق، كيما حنايا المحارق يعني كي كنا صغار كنا كاع نترتقو مي دوكا صافا كبرنا دوكا عندك غير وسموم، عندك غير نشريو العنبر البخور، كاين اللي يقولوا له البخور حنا نقولوا له العنبر. يعني كيما كاين واحد رائحات ما شاء الله. وكيما بالنسبه اللي عندهم خاوتهم صغار يترتقوا المحارق، كان هذوك المحارق اللي جوغ كي ترميها تترتق هذيك ما تخافيش عليها يعني ما راحش يتحرق ولا يعني على بالنا بلي كل مولود يصراو لي زاكسيدون. وان شاء الله هذا المولود يجوز بخير ان شاء الله. كيما راكم تشوفوا هنا راني شاركتكم بعض من مشترياتي، ما شريتش يعني حاجه كبيره ولا كيما على بالنا. شوفوا احنا المولود يعني ملي كنا صغار نحتفلوا به هكذا، يعني على بالي بلي كان راح يقول لك بدع وخرافات ولا معليش يا اختي حنايا نديروه سبب باش نفرحوا بالنبي عليه الصلاه والسلام. اون بليس المولود ماشي غير ماكله وطمينايتو، تاني قراءه القران الذكر والاذكار اكيد والاكثار من الاذكار. كيما شفتوا هنايا شريت باينه بلي مولود ما كاش كيفاش مولود بلا طمينه يعني شريت هاد طمينة بلادي اللي تكون جاهزة يعني بزاف هايلة. ديجا راهو مفتوح هنايا الساشي يعني سيتها بزاف هايلة يعني. وسميد اكيد ماشي لازم تشري هاد السميد، تقدري تفوريه وتعاودي تقليه على نار قليله راح يجيك الله يبارك. وانا شريت الزبده وشريت العسل نونورس، وهنا جبت العنبر كيما قلت لكم كاين اللي يقولوا له البخور يعني بزاف هايل. جبت واحد هذاك تاع الهنوده الهنوده مانيش غلطه، لا هذاك اللي من هيك اللي ماشي مكتوب بالعربيه، وهذا اللي مكتوب بالعربيه منتوج بلادنا. وفي زوج يعني ما شاء الله عندهم ريحه طيبه يعني الله يبارك. وتاني هادو شريتهم تاع لي كاب كيك. شوفوا ما نكذبش عليكم انا شريت هاد الصوالح ومازال مانيش مديسيده، يعني عندي فكره هكا عامه راح نواسيها مي مانيش مديسيدي هكا 100% واش راني نداس. ما راح نخلي لكم مفاجات يعني راح نفاجئكم. هادي شريتها فيها 20 شريتها ب15 ألف نورمالمون. هادي بزاف هايله فهمتكم شحال دير البنات ندير غير ب10,000 والله غير 10,000 يعني. تاني لا كولور تاعها عجبتني بزاف بيسكو راني حايبه جو ندير ديكور في الدوري سما راح تجيني سوا. وهنايا جبت غاتو ماكاو، جبت هنايا 3 باكي. تاني قلت لكم عندي افكار في راسي مازال ما طبقتهمش، هادو بعض من مشترياتي. ويعني اكيد كما قلت لكم انا ما قالك لا يكلف الله نفسا الا وسعها، ماشي لازم تشري هادو صوالح سي جوست برك مام كي تشري كل يوم حاجه صافي بوكو
وكي ديري هكا عفايس صغار تفرحي بهم وليداتك ولا خاوتك وعايلتك صافي بوكو. وهنايا شريت لا كريم شونتيي، شريت غير قيس 20 وهنا تاني جبت الجوز واللوز، هذا لوز افيلي جبتهم يعني شو كيما راكم تشوفوا سي جوست برك بور لا ديكوراسيون. جبت بكميه قليله هذا مكان، وهذا شابين يعني شريت هكا كميه صغيره كيما راكم تشوفوا. هاني نشري وجور ديكور يجي من بعد هكا. هنايا تاني حبيبه تاع اللوز كيما قال لي مول الحانوت شويه شويه وانتي ولا فريتيها، يعني هكداك غادي يقول لي شحال نوزن لك نقول له شويه شويه تنتظر وانا نقول لك سيتو. هنا هاوليك هادو لي دراجي، خيرت لي دراجي تاع اللوز يعني ها شويه يعني يا ربي 10000 قيس 10000 كلش. وهنا تاني هادي شفت حلوة الترك جبت هنا قيس 10000. وتاع الميزان خير بيسك تاع الباطا ما تجيش بنينه حاجه الاولى، وحاجه الدوزيام تجي 10000 ماشي ما باش 20000 وتجي فيها شويه. وهنايا جبت كاوكاو، هذا رطل راكو تشوفوا فيه رطل كاوكاو بالقشور. وشنو بالقشور عملنا بلي مدلك اكثر من اللي بلا قشور. هذا راح نحمصو ونواسيه، يعني عندي افكار ان شاء الله برك يكفيني الوقت باش نطبقهم. اكو تعرفوا واحد مصباح العشيه يجي مع العشيه عيان ان شاء الله. وهنا يضحكوا عليا ولا قعدوا البنات شريت نبولات ما باليش علاش يعني راح ندير ديكور بسيط يعني ماشي اسوبهم على باليش علاش. ميم لي كولور تاعهم بزاف شابين عجبوني والله العظيم كيما راكم تشوفوا. جبت في الدوري في الغري في الموف وفي الارجنتي. وهنايا جبت الجلجلان، جيت راح نجيب جلجلان تاع الميزان بصح ما عجبنيش بيسك لقيتو مواسي، لقيتو مقلي يبيعوه مقلي وجوغ محروق ما عجبنيش. الوغ ما كان عندي حتى حل ابار هذاك تاع لي زيبيس وشريته 4000 الوحده. كيما راكم تشوفوا يعني مشتريات بسيطه ونخرجوا منهم افكار رائعه. وكيما راكم تشوفوا هنايا انا مديت لكم مجموعه من الديكورات من افكار ياك كيما على بالنا بلي كاين اللي يديروا الفيس نورمالمون تاع قسنطينه اذا مانيش غلطه. هنا لا ديكوراسيون تاع الطمينه نمد لكم افكار كيفاش ديكوريوها. وثاني راح ندير لكم فيديو على اسرار الطمينه وباش اليدام ما يطلع لكمش للفوق يعني restez branchés avec moi d'accord. كيما راكم تشوفوا هنايا وما بلا ما ننساو الطبق التقليدي لي بلا تراديسيونيل تاعنا. كاين اللي يديروا طعام باللحم وكاين اللي يديروا كيما قلنا هذا رفيس هذه يديروها. كاين اللي يديروا الرشطه حنايا نديروا الرشطه سيتو. كيما راكم تشوفوا يعني راني فرحانه نجمع مناسبه كان فرح يعني نتحمس باش نطيب ونواسي. وبهذا لحقنا لنهايه الفيديو. معليا غنقول لكم تهلاو في روحكم بزاف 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 وترقبوا جديد وما تنسوش تصلوا على النبي عليه الصلاه والسلام في لي كومونتير.